يا غني اللي تخلتي سلام تعنا هبليكم يطنحكم خبركم تملكتنا نزعلت زيز مرضنا يوم زيناتات بيزنس حزنا لكم قريبنا لنا سنة صنحو أبوشتي 10 معطفات مفتح انت زي ما تيو بركت زبالة نبرت نقادو تقراي نحراج كساطح تسقي اللويلوم أبعت مخرج زفر محبرن نقدر زفر محبراتن أبزريا بانك لقاحنز تمحايشة آواج آتاو قبرنا ملكيتو بتن أبعت مخرج تدالو مدرخ زتن بريزيدنت تادس ورد حويسو لعلو تمرارحا جزيام محدار تقراي أبستر خبلو أب كتما مقالة يسالت ألو زايد تسفاي أوالي داتولا بيورساليم قبر مدن كم سعب تقربنا أب زوريا بانك لقاحن استمحيش أواج أتاو قبري 1395 إزبار كلتشن 10 شوعتنا ملكيتو بتن أبيات مخرج تدالو مدرخ زتم لبريزيدنت تادس ورد حويسو لعلو تامرار حق زيوم محدار تقراي أبستر خبلوم أبي كتما مقالة يسالت ألوم بسنكت انت تاوكينات كلولا بزوت سرعات نقدن محبرسب نقدن تقراي نستوها للعدا 8 بليون تساطيحو كم زركب التحباباري حيل عمان فاينانس أتخلت كيروس تزاريبهم بسنكي ولد استوها للعدا استشكمو نقادو تقرايم عدوهم خفلو ببهيراو بانك زتوهابهم ناي 18 توارح جزي أفويتا كزازم عدما 10 معالتات راح كم استرافو حبيرهم أبزن زقطل 10 معالتات زخون مفتح انت زي تقميتو بركز بول نقادو نبرتهم ناو حراج كم زوت أتخلت كيروس أغنزيبهم اتهم زحرجو نبرتات سوهافتي وطروم كندي مخانم قنا أي قلتون أب منقوح وحاتن منقست فيدرال نزلو متفنان أقام محبرسب نقد تقراي كيف فتح انقفات يخون اللوز بالأمنت كم زلوهم تساتفت تمدرخ حبيرهم من محدار تقراي أبزحت أرأوان مس منقست فيدرال ترداديو نبرت سوهافتي كام محراج كدحن تساتفت تمدرخ تمحتينهم كابز توهل العداب توسخي نقاداي محبرسب نتوسخ قلولاو زساطحو بفيدرالن بكللن زوط كونتات تقراي زي جنازبوم تدراربتي بوليستات قبري خي تقبرو أبت مدرخ تحاتيتم نحانت فقاد نقدي حانت أطرتين كلوا زجدد بمنقست فيدرال زوط استمحيش أواج أتاو قبريم 1395 إزبار كلتشن 10 شوعتن عمتمرت ندحري تماليسوم كابي كلتشن 11 عامة مرات نخت كفل زجدد بكل زتتقبر الدنبي 10 شعات إزبار كلتشن 10 شوعتن مزاجا جابيتاوي أتوتن توسخت أقام نقادي محبرسم مخانم بريزيدنت بيت مخر نقدن زفر محبرات تقراي أيت بريهو حافتو حبيرم أبي كلولاو زلو سرعات نقد تقراي نابنور كساب زملس توم بوليستات قبري كي تقبرو أبت مدرخ تحاتيتم كابي زواتات توكلو أمرارحا چامبرات نقدي أمرارحا جزيو من محدارن كالو زملكتهم أكالاتن استرخبو لزتا النقاط عليهم أب كلتشحن 18 عامة مرات 30 كنتال مرض زرقين مأكاب يسرح كم زلو إجنسي حبرت سراح محبرات لمعات عداقات تقراي أفليتو كلن زي تبازا حزرقي نابيونينات نمغراب دلوات كم زغانا دما مسارتاوي حبرت سراح محبرات قليتن نساها تسفاي توساق تصاب اللوا ايجنسي حبرت سراح محبراتن لمعات عداقان تقراي مس بروغرام متنخار سرعات مقيب متحبار مس مبازحتن مغربتن مروزر مسارتاوي حبرت سراح محبراتن يونيناتن ناي عاقب معباين قدم مدلاو مأكاب زر انزاد هبا مدرخ أبكة مع الدقرات الساليتو كاب استفلاليو مرابحتي مروزر مسارتاوي حبرت سراح محبرات تساتفت زخون وقنات كاب عودي ناب مخزن بزبل مري حساب كلن زي تبازح حزري ناب يونينات نمغراب دلوات مخانم قليتهم درجة 8 هكتار زرقاء مرقص نداي زرقي 3 عينة زرقاء زرقاء خزي مهرتي جانا أبرها إيدنها تؤتو صبوا ما خلقتت كأتي لنا نجمت كم شتت شنو أحد نتريا كأخذ تشعي 9 كنت عليو تزهر زسي دا أخل عين غيره دا دقة عين أفري دافتي محرنا أكونا دافتا ينين حد نتريا نأكل من قدي نفترين مرو زرقنا ناب ينين نأتون إحنا ينين يزقبلنا بسرية سرينا حمر بزيبلو جنجا بزيبلو سرية عورجرنا نمنا نركو نينين كأن جبارات يزكافلو نحنا ممرت زرقنا نبهل أب تقراي زركبا خلت يونينات كاب مسارتاوي محبرات تتقبلو استباز حزري بزريت نبتدقمت تبصحن مقباري سرحا كم زلون زلون حترت جنزب عنقفات كي يخون منقستي مفتح خجبر حتيتن درجة 95% أتيو مالتي تسوسيو مهرت تسوسيو السمع خل جرناون أو الحلف صومون سوميا كوردا جميرنا ناي محور مرارح أو يونين سوينا أو حد نترايا أو بيت صحفت ما أخل جورنا يا ونا مدرخة كايدنا إنا مالتي كل حارستاي معرض حساس يقولون تزوفر يزرقي حبي خان جزها مصاد حدا تجمع اللايم
كالي ميكانيزيشن أو ترشرات ببزح سلازي أتنا أو ترشرات ناي متقام كيدون نشتاف تصريح زرعي ناي وعلى زخانة ناي بخنات زرعون ناي وعلى زخانة صلواتات النيوة ገንዘብ ሕፅረት ስለልንዮ መንግስቲ እውን ነቲ ናይ ዘርኢ ትኩረት ክህብዎ ብግልጽ ማለት እዩ 44 ሚልዮን ልቃሕ ወሲድና 44 ሚልዮን መልስና ኢና ኣብ ሎም ዓመት ግን ስጋኣትና እንታይ እዩ ልቃሕ የለይ ከም መንግስቲ ማለት እዩ ኣብ 2018 ዓመተ ምህረት 30,000 ኩንታል ምሩፅ ዘርኢ ንምእካብ ይስራሕ ከም ዘሎን መሰረታዊ ሕብረት ስራሕ ማሕበራት ክጠናኸራን ጠለባትን ክማልአለን ምዝምልከቶም ከም ዝስራሕ ዝገለጹ ሓላፊ ኤጀንሲ ሕብረት ስራሕ ማሕበራት ልምዓት ዕደጋን ትግራይ ኣይተ ገብረመድህን ሓጎስ እዮም ኣብዚ ዓመት እዚ ከባቢ 30,000 ኩንታል ዝተፈላለዩ ክሳብ 45 ዝኾነ ዓንዲ ፍርያት ምሩፅ ዘርኢ ንምእካብ ኢና ትልምሒዝና ዘለና ይኹን እምበር ማሕንቆታት ኣለዉ እዚ ሓረስታይናውን መፍረይነቱ ጽቡቕ እዩ ብዙሕ ናይ ምሩፅ ዘርኢ ዓይነታት ኣለዉ እዮም ነዚ ዘድሊ ናይ ፋይናንስ ጸገማት ኣሎ ናይ ፋይናንስ ጸገማት ገሊኡ ብልቃሕ ገሊኡ ድማ ምስ ደገፍቲ ኣካላት ብምርድዳእ ተን ዩኒየን ሕብረት ስራሕ ማሕበራትናን መሰረታዊ ሕብረት ስራሕ ማሕበራትን ረኺበን እቲ ዝተባሃለ ሽቶ ገዚአን ነቲ ሓረስታይና ዝኸውን ዓብይ ዓቕሚ ዝኸውን እዚ ኣቕሚጥናዮ ዘለና ሽቶ ንምእካብ ምስ ሕብረት ስራሕ ማሕበራት ናይ ቦርድ ኣመራርሓ ምስ ሕብረት ስራሕ ማሕበራትና ዩኒየና ስራሕ መካየድቲ ምስ ወረዳታትን ዝምልከቶም ናይ ክልል ኣካላትን ብሓባር ገምጊምና ኣለና መደብ ተኸፋፊልና ኣለና ውጽኢት ድማ ቀሲልና ንሪኢና ማለት እዩ ኣብ ወረዳ ራያ ጨርጨር ኣብ ስራሕቲ ኢንቨስትመንት ሕርሻ ዝተዋፈረ ጂቲቲ ሓላፊነቱ ዝተወሰነ ውልቀ ማሕበር ዘካይዶ ዘሎ ፕሮጀክት ጠብጠብታ መስኖ ነተሞክሮ ዝኸውን ስራሕቲ ይውግን ከም ዘሎ ተገሊጹ ኮሚሽን ኢንቨስትመንት ትግራይ ከም ዝሓበሮ ጂቲቲ ኣብ ወረዳ ራያ ዓዘቦ ኣብ 50 ሄክታር ስፍሓት ቦታ ዳርጋ ሙሉእ ብሙሉእ ብጠብጠብታ መስኖ የልምዕ ኣሎ ኢሉ ምርኣይ ዘመናዊ ልምዓት ፕሮጀክት ከም ዝኾነ ዝገልጸ ኮሚሽን ብቐጻሊ ግሪን ሃውስ ንምትእትታው ምድላው ይዛዝን ከም ዘለውን ሓቢሩ ኣሎ زخبركم تملكتنا حزر ما كنت شرف في وصا زر الصدقة أنجدنا أقدمنا بزخن السنابت لوام قبل كده مساكم تصانيحي سنة